سليمة فهميني علاش كي قاعدة تعيي في روحك مع عند الكتاب؟ ديري لهم حاجة تاعكم تاع قسنطينه وخلاص. والله غير عندك الحق. شوفي ندير لهم شخشوخه بالعصبانه ونوض عليا. ديروها كيما حنايا مورقه. لا لا، حنا نشخشخوها بالضوافر ومن بعد نحطوها الله الله تفور ومن بعد نجمروا. حطها. ايه. هاي نتوما في زوج ما شفتوش الصباطي الابيض؟ يو مسكينه ساندريلا راح لها الصباط. انا ما شفتوش. راني مثبتة بلي جبتو معايا لهنايا. واش راكي تمعني؟ سما حنا سراقين. الا جبتيه هنايا تصيبي حوسي حوسي برك. كيفاش عنده رجلين يمشي؟ حطيته هنا ورحت شربت الماء في فريجيدار. هاي بدات تشيري يا نصيره كي شاهده. معليش سيها من لبسي حاجة واحدة اخرى. يا نصيره لا لا، عبالك بلي عندي الصبابط صح، بصح هذاك عزيز عليا شريتو 1,5 مليون في وقته ماشي وقت ال solde. غالي شريتيه غالي. bien sûr يا لالا، على بالك بلي انا ما نلبسش واش يلبسوا الناس. روحي ماما حوسي عليه في جهة خلاف وخطينا على صباح ربي. روحي. شوفي دوكا راني مزروبه نروح لخدمتي، عندي conférence، كي نولي نحق الصباط يكون هنا، على بالي بلي كاينه يد رفداتو. سهام احشميه ماشي مليح تحصلي في الناس. قادري روحك. راني حاشمتك حتى لدرك ولا نط على بالك واش ندير لك؟ نتفلك هذوك يا الشعيرات. نصيره كاينين شي ناس في هذا الدار يفوني نخلي البير بغطاه، لو كان يصيبوا يثبيتوني للنجوم ويخلوني نمشي حفيانه. Bah, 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 bah. Ça commence. من هذا الصباط انا عجبني قلت نلبسو. ديما زوينة كيفاش تلبسيه ماشي شباب. ياه ماشي شباب تاع العجايز. انت ما زلتي صغيرة وشابه كي الورد. الله الله. ستوت. شكرا لك، حلوة كتير الباقة. ستي ولدي يا ربي وماني نسمع والو. ها ودي علاه تسمعي يا اخي، puisque رايح من بعد نحكي لك على الفيلم. يا ودي ذاك العام قلت لك ما تضفرينيش هكذا، تحسبي انت كي ما تسمعيش الناس كل ما يسمعوش. عمي ستي. نعم. الله يسترك عطاني télécommande نتفرج واحد الفيلم، عيطت لي دلال درك قالت لي فيلم هايل. شوف يا سيدي نعطي لك ال télécommande، التلفزيون هذا تاعي، وانت يا حبيتي تتفرجي انت وراجلك وشري وطلعوا لل chambre تاعكم. يا عمي السبتي التلفزيون عندنا بصح H24 وكمال شادو. هاو تفا ها شكون طفى جدو هذا؟ هاو راح ضربت ربي. هاو راح الفيلم. نعم. والو قلت لك كينو بربي. السبتي ها نعم. لازم نخمو في الكبش، الناس كاع شراو كبش بقينا غير حنا. شوفي ايه عيطت لي ما قالت لي شرينا واحد الكبش قد l'éléphant. الكبش السبتي الكبش. نشريه ونتمتع به غير انا وياك، واحد ما يتفرج معنا. الكبش يا التلفزيون. انا نروح نشوف شكون. هلا صعب بس ما في داعي له ابدا على حياتها. ها جات تريسيتي يا في هي الحالة زوينة. الإنسان مش شفتي هذيك مرت ابنك كي تدخل يروح الضوء، هي تخرج وهو يولد. يا سبحان الله. ما تعرفهاش. من هو؟ عندها العين. من هو؟ سليمة. هي عندها ها هاك شفتي. يا سبحان الله يا لطيف. المهم حمام الدم هاد ما يصير. لالا زوينة تعيط لك الجاره. صح. اسمع رشوان خليها تروح. شهرزاد كلامها مزبوط، غياس ما بصير تعرض حياة أخوك لخطر مؤكد، مفهوم يا ابني؟ شهرزاد إذا استعجلنا هلا ممكن. وراح تتفرجي معايا ولا واش؟ فورا رايحة ألبس الكاب. وأنا رح نادي عربج. طون في شي سلعه كي دايرة. لازم. تفضل. نصيرة بدلي اختي شوية ال chambre تاعك، هيك شغل مغمومه، شغل فيها ال sombre هذاك، ولا علاه ما تديريش هذا صفر منا ومنا شوية خضوره، وهذا ال plafond ديريه في شغل في ال mauve clair هكا رايح الاصفر، وهذا ال rideau تبدليه تزيدي له هكا شغل عقاشات chambre تك démodée بزاف. من بعد نخمم سليمة ما عنديش الوقت دوكا، من بعد نخمم. هذا couvre-lit ها نصيرة اختي، هذا normalement ديرو زوينة ماشي انتي. علاه زوينة couvre-lit تاعها شباب. justement هي شيبة قعد لها درج وتموت، chambre تها اخرى على chambre تك. قفزي بركينا من هاد التبهليله قفزي. سليمة دوكا ما عنديش الوقت باش نبدل، même مسكين ابراهيم نخليه حتى يطيحوا في يدو شوية دراهم بعد نقولوا بدل ليه. انا الحاجة اللي راهي مقلقتني سهام. وش بيها تاني سهام؟ سهام شتي كي قالت لنا هذاك الصباط يدير 1,500,000. 1,500,000 وانتي امنتيها؟ هذاك الصباط 50,000 ما يجيبهاش. يا انا عجبتني غير لالا كي قالت لها الصباط عجبني، قالت لها عطيني نلبسو، معناتها بلي هذاك ال style تاع العجايز. خلاص خلينا منها، خلينا منها. وش هي اللي خليني منها؟ اختي نكرهها ما نحملهاش. عندك كي تبدا تهدر تريسيتي هك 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 يبدا يبوكلي في ال corps تاعي. سليمة وبالك مسكينه ما تكذبش، بالك عندها مرض. لا لا هي تاع مريضه، مريضه 100%، عندها انفصام شخصية. Schizophrène. ها؟ والو على بالك، بصح لازم نقولوا لها مسكينه هي مرت لوسنا، لازم نروحوا ليها نقولها سيها راكي مريضه وندوها ونداووها. لا لا وهذيك تقدري تقولي لها وروحي جربي، والله غير تلم بيك الدنيا. نقول لك انا كل يوم خليوها تزيد تهبل تروح فيها هكا، مقالين نضحك عليها ونستشفى كيما استشفات فيا هي. على مسكينه على هنا ولا غير تغيظني كي هي كي راجلها. إيه غيدوك، وهذاك راجلها ماشي يخدم عساس في الشركة، رجعته لنا big boss. شوفي ما تزيديش تهضري لي عليهم، ها خليني. خلاص كمال قلتي له على الكبش؟ مازال ما قلتلوش، من بعد نقول له يدبر راسو. يا صح. سليمة هذه ماشي لالا تعيط. سليمة هاد المراة خرفت عليا على بالك. سليمة غير تعيط لك يما روحي تجري. والله. هاي المهم بدلي العفسة. ايه يا ودي قلنا هيه دوكا. ياه كثرونا واحد الهضرة، كيفاه ما نشريش هذا؟ انا نشري هو على بالي والله ما هي هضره تاع تليفون، يعني في الحقيقة نتلاقاو العشية ونحكي ونقصروا ونفهموا بعضنا غاية خلاص. هاي والله هذه هي الهضرة. ايوا هيا بالسلامة بالسلامة يا بن عمي. حنا نقول له هكا ويقول لي هكا. مع من كنت تهضر في التليفون؟ مع واحد. من هو؟ بس انت يعني من هي وليتي تسمعي يا ما تمنى نكرش لك في وذنك ما تسمعينيش. انا وجايب لي ربي وكلا من بكري تسمعي ولعبتها باللي عندك غير وذنين تبريكولي بيهم باش ما نفيقولكش. هي انا منين ذاك نسمع ومنين ذاك ما نسمعش، بصح فهمني العشية ونتلاقاو في التليفون. من اللي خلق هذا التليفون هذا اكثر الخدع. يعني انا تشكي فيا على كبري. وصاحبك هذاك نسيته؟ هي وجد مبارك جد وخدع مرته في التليفون. ماشي كيف كيف، مبارك مازال على ديدانو وانا يا زوينة يعني الدروج كي نجي نطلعهم نغلط في الحساب، انت كي نجي نداخل ونشوفك قسيم ما نفرقك بينك بين الخزانة. اش ما قالي انا؟ ايه قال لك الراجل ما تهمنوش حكا تفنو. السادة دير في معناه انت يا راكي تحوسي لي غير على هذه تاع الدفينه. انا راني نخمم على الكبش، الكبش كيف نشريه، الدعوة راهي غالية. جارتنا شراوه غالي بصح شراوه ب5 ملايين. اسمع قول لولادك هذوك يلموا ويشروه ما يديروناش تبهدايل في الحومه. كيك يا وعدي قالت لك قول لولاد انت يا نقول له شري لي باكيطه ولا شكاره حليب ينوض يبكي لي كيلو ليا يشري كبشة. مساكين قبل ما يتزوجوا هذوك كانوا يا زوينة. هذاك جيل وحنا جيل، هما ما صيدوش لينا. شوفي انا وياك الله يبارك كبرنا ومتنا هكذا نقصروا مع بعضنا نحنوا على بعضنا. بالك نسيت لك التليفون انا. انت اليوم ما كيش impeccable، ايا تنفيشي اللي يضيع وقته مع ستون. ما تعيطش. راح على بالك إنا لله وإنا إليه راجعون، عظمها الله أجرك. هذو غدوة نروح ندفنهم في البنكة نشوف الدراهم يطلع لي ال moral. أنا كاع يطلع لنا ال moral. أنا برد لي خاطري برك. نزيدو نطمو شوية، بدلي ديك الطوموبيل وسقمني شوية على chambre هادي، وما تنساش يدي خصتها حاجة يا اخي. على بالي غيره منك، على بالي غيره منك، وراكي على بالك راكي حاطه، على بالك راكي الزين، انت على انت الزين انت. على بالي بلا ما ت confirmer لي. اسمع، قول لي داركم يهضروا على والو؟ par exemple؟ ما راك تشوف الناس يتوجد الكبش تاع العيد، الصوف، ريحه العيد. واش من كبش؟ كبش تاع العيد. كبش تاع العيد؟ bien sûr. الكبش تاع العيد تاع العيد. إيه bien sûr. déjà يماك بدات تمعني من دوكا، قالت لك لازم تشتركوا كامل باش تشريو هاد الكبش هذا. الكبش تاع العيد من الفاميليا هذه غير الخسارة معاها. شوفي انا ما نحط والو، انايا سلفي لي شوية دراهم. ايه ما كاش مشكل، بصح عندي شرط. قابل بلا ما نعرف. امالا البوزلوف الدواره، وما نقول لك كتف، ما نقول لك فخطه، يروحوا لدارنا هما لا غالب عليهم. خوتك في ستة الله يبارك خدامين يطمعوا فيا انا. خمسة في عينيك تحسد في خاوتي، en plus صبي عباك بلي خدامين، ثلاثة قاعدين في الدار وثلاثة مساكن خدامين. وانا ثلاثة ماهمش خدامين. واش يجيب السبوعه اللي ولدت يما لخاوتك؟ Ah bon، انا تاني يما تبغي البوزلوف وبابا يبغي الدواره. Ah bon. إيه. وزيد غير الخسارة، انا ما فهمتش انا l'électricité، الماء، الغاز، لا ها ما فهمتش انا نمد غير 200,000، نمد غير 200,000 ولا زيادة لا نقصان. إما لا كي جات هكذا اشترك انت مع داركم يا اخي وكل معاهم، انا خاطيني، انا déjà اصلا ما نحبش اللحم. وفي الاخر قول لهم يوصلوا لك قيس 200,000 يا اخي بزاف، ما تنساش عندي شغلي. نوريلك انا نخبيهم من الفن وما نوريلك. على بالكم علاه جمعناكم اليوم؟ على بالنا الخسارة كالعادة. هيا سكر فمك، هيا سكر فمك، كبير وجايح. نوض اروح منها كمان. انت اللي داير هكا وليدي ليا، لما انا خرجت لمن؟ كيما قال لي واحد خرجت لخوالي. ولو زاد لي خوالو هنا في داري انا، قسيم قسيم. خوالكم رجال. القرنيط يعيش في البحر، انا عمري ما شفت قرنيط عايش في دار. شكون قرنيط هذا اللي يعيش معنا؟ هيا بزاف، هيا قريب العيد والجوارين كاع شراو الكباش، بقينا غير احنا، ما رانيش حابة نقعد شفايات قدام الناس. جمال قادر يمد لك كليه وما يمدلكش فاميل. قرنيط عطينا نشريو لنا الخبز، الزربه هاو وارواح واضرب سايبه. هذه كلمة الضربة اخي، ذاك العام قلت لك ما تزيدش تعاودها. ها واش هي هذا اللي فوق راسك؟ ها منا درت لي قوطي، ها درت لي الحبوسه، ها درت لي القصريه، واليوم الطرشونه تاع مرتك. هيا نوض ارواح ابراهيم. السبتي. نعم. مازال يومين. هم غاليين يا دم، هم غاليين الكباش، هم 5.5 ملايين. تكذب، يدير 6.5 ملايين. بال هذا 6.5 ملايين تشد لي 4 شهور. انت تشد لك عام. انا بزاف تاع حشم. واش بزاف؟ ما عنديش. ما نسحقهمش تعاونوني، يا كل واحد يروح لشمبرته، وانا هاني عليا. بابا واش كاين؟ انا نجيب الذباح. تجيب الذباح؟ أو من هو اللي يجيب الكبش؟ دادي. نعم. يجيب الكبش. بابا البوزلوف والدوارة. زوينة، وحنا واش نديرو؟ ناكلو الكبش. وجدتو كلش؟ الحلوة تحب التاويل. وجدتي كلش؟ كلش راهو واجد، كلش واجد. لالا سليمة كو غير لنا المقروط هذاك تاعكم تاع قسنطين. ديروا المخبز. صالحة اختي تحب المخبز. لالا سمعت بلي جمال حب يشري الكبش معنا، يشرك ب 200,000. ذاك المشرار يشري الكبش، هذاك المشرار. ماشي واحد النهار بعثتو la colonie. ايه عطيت له 5000، رجع ب 10,000. يما وقيلا الزيت ما يكفيش. هاكي هاي كاينه الزبدة، لا لا ما تقلقيش، هيا نبداو يا ربي. هاي الله الله، ايه راكم على الحلوة تاع العيد. نكل منكم بنوسخ يديا منوسخ الدنيا. شوفوا حنا دارنا يكومونديوها، وتعرفي ماشي حلوة الكاوكاو، ما ياكلوا غير اللوز. سهام هذوك داركم يحبوا يشرو، حنا لازم نديروا الفال تاع العيد. باين على 200,000 تاع الكبش. هيا بركاونا من الدواسي. حنا لما قدرنا على 200,000 كاين ناس عايشين بالكريدي. شوفي عندك الزهر انا في عواشير. لا لا شوفيها. قلت لك خلاص. يما زوينة، قولي لي شكون راح يشري الكبش؟ راجلي. سليمة حابة نسقسيك ولا نسقسي نصيره خير، وين يسكن الجمل؟ شوفي يا سهام، يا تجي تعاونيهم يا بطل الشمره تاعك. هذه سمحي لي يما الله غالب، حنا دارنا ويكومونديو الحلوة، انا ما نقدرش الله غالب يوجعوني يديا. على زين هذوك اليدين المسودين. المهم نصيره ديروا حلوة خفيفة، ياك على بالكم العيد تاع الكبش ماشي تاع الكاطو. يما الغريبيه ياك؟ الغريبيه تاع بكري انا نحبها، وعمك السبت يحبها ويجيب الجيران ها العواشر ياكلوا، انا ثاني نحبها. هيا هيا نزربوا نكملوا. هيا هيا هيا. لا لا شحال نحط. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بزاف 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 بزاف. حطي الزيت حطي. يا يما توخرت في كمال. شكون يديهولك كمال؟ ديكابريو جورج كلوني؟ يا كولوني خير. فوق راسك هذه كل الدباير تاعك زوين. هيا سكت هيا. راني ساكت. شكون اللي عنده تليفون يعيط له؟ عيط له بابا 400,000 خطره ما ريبونداش. ماما انا بابا. خلاص ما تقلقوش دوك يجي. بو على داك الكبش، انا من اخري ما كلاونيش، باين باللي صار دركا كي عاد كامل مسكين ما كانش كامل تهضروا، بصح واحد ما خمم عليه، بالك مسكين ذبحوا وروه في كالشعبه. هيا على التبهديل يا حي، برك يضحكوا عليا الجيران. بالك الكبش ما قوة كبير، خويا كامل ما قدرش يجيبو معاه. توفيجي مضر ددر كمل هو كمال. يا وليدي الكبش وراه. الكبش داو لي الكبشيه، جيت نضربهم ضربتهم جيت من تحت. ال mécanicien وراه. mécanicien نضربو ولا نضربو ال mécanicien، بصح انا جبت الحشيش. وشنو واش ناكلو؟ شنو راس؟ يا الباب اسمعوا الباب، كيف الباب؟ سليمة فهميني علاش راكي قاعدة تعيي في روحك مع عند الكتاب؟ ديري لهم حاجة تاعكم تاع قسنطينه وخلاص. ولا غير عندك الحق. شوفي ندير لهم شخشوخه بالعصبانه ونوض عليا. ديروها كيما حنايا مورقه. لا لا، حنا نشخشخوها بالضوافر ومن بعد نحطوها الله الله تفور ومن بعد نجمروا. حطها. ايه. هاي نتوما في زوج ما شفتوش الصباطي الابيض؟ يو مسكينه ساندريلا راح لها الصباط. انا ما شفتوش. راني متبته باللي جبتو معايا لهنايا. واش راكي تمعني؟ سما حنا سراقين. الا جبتيه هنايا تصيبي حوسي حوسي برك. كيفاش عنده رجلين يمشي؟ حطيته هنا ورحت شربت الماء في الفريجيدار. هاي بدات تشيري يا نصيره كي شاهده. معليش سيها من لبسي حاجة واحدة اخرى. يا نصيره لا لا، عبالك بلي عندي الصبابط صح، بصح هذاك عزيز عليا شريتو 1,500,000 في وقته ماشي وقت ال solde. غالي شريتيه غالي. bien sûr يا لالا، على بالك بلي انا ما نلبسش واش يلبسوا الناس. روحي ماما حوسي عليه في جهة خلاف وخطينا على صباح ربي. روحي. شوفي دوكا راني مزروبه نروح لخدمتي، عندي conférence، كي نولي نحق الصباط يكون هنا، على بالي بلي كاينه يد رفداتو. سيهام احشميه ماشي مليح تحصلي في الناس. قادري روحك. راني حاشمتك حتى لدرك ولا نط عباك واش ندير لك؟ نتفلك هذاك الشيء. يا نصيره كاينين شي ناس في هذا الدار يفوني نخلي البير بغطاه، لو كان يصيبوا يثبيتوني للنجوم ويخلوني نمشي حفيانه. با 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 ça commence. من هذا الصباط انا عجبني قلت نلبسو قبل ما يتزوجوا هذوك كانوا. يا زوينة هذاك جيل وحنا جيل، هما ما صيدوش لينا. شوفي انا وياك الله يبارك كبرنا ومتنا هكذا نقصروا مع بعضانا نحنوا على بعضانا. بالك نسيت لك التليفون انا. انت اليوم ما كيش impeccable، ايا تنفيشي اللي يضيع وقته مع. ستون ما تعيطش. روح. على بالك إن لله وإنا إليه راجعون، عظمها الله أجرك. هذو غدوة نروح ندفنهم في البنكة نشوف الدراهم تاع ال moral. أنا كاع يطلع لنا ال moral. أنا برد لي خاطري برك، زيدو نطمو شوية، بدل لي ديك الطوموبيل وسقمني شوية على chambre هادي، وما تنساش يدي خصتها حاجة يا خي. على بالي غيره منك، على بالي غيره منك، وراكي على بالك راكي حاطه على بالك راكي الزين انت عباك انت الزين على بالي بلا ما تكونفيرمي لي. اسمع قول لي داركم يهضروا على والو. par exemple ما راك تشوف الناس يتوجد الكبش تاع العيد، الصوف، ريحه العيد. واش ما كبش؟ كبش تاع العيد. كبش تاع العيد bien sûr. الكبش تاع العيد تاع العيد يا bien sûr. déjà يماك بدات تمعني من دوكا، قالت لك لازم تشتركوا كامل باش تشريو هاد الكبش هذا. الكبش تاع العيد من الفاميليا هادي غير الخسارة معاها. شوفي انا ما نحط والو انايا، سلفي لي شوية دراهم. ايه ما كاش مشكل، بصح عندي شرط. قابل بلا ما نعرف. امالا البوزلوف الدواره، وما نقول لك كتف ما نقول لك فخطه، يروحوا لدارنا هما لا غالب عليهم. خوتك في ستة الله يبارك خدامين يطمعوا فيا انا. خمسة في عينيك تحسد في خاوتي، en plus صوبي عباك بلي خدامين، ثلاثة قاعدين في الدار وثلاثة مساكن خدامين. وانا ثلاثة ماهمش خدامين. واش يجيب السبوعه اللي ولدت يما لخاوتك؟ Ah bon. انا تاني يما تبغي البوزلوف وبابا يبغي الدواره. Ah bon. إيه. وزيد غير الخسارة. انا ما فهمتش انا l'électricité الماء الغاز لا ها ما فهمتش انا نمد غير 200,000، نمد غير 200,000 ولا زيادة لا نقصان. إما لا كي جات هكذا اشترك انت مع داركم يا اخي وكل معاهم. انا خاطيني، انا déjà اصلا ما نحبش اللحم. وفي الاخر قول لهم يوصلوا لك قيس 200,000 يا اخي بزاف، ما تنساش عندي شغلي. نوريلك انا نخبيهم من الفنهم، انا نوريلك. على بالكم علاه جمعناكم اليوم؟ على بالنا الخسارة كالعادة. هيا سكر فمك، هيا سكر فمك، كبير وجايح. نوض اروح منها كمان. انت اللي داير هكا وليدي ليا لما انا خرجت لمن؟ كيما قال لي واحد خرجت لخوالي. ولو زاد لي خوالو هنا في داري انا قسيم قسيم. خوالكم رجال. القرنيط يعيش في البحر، انا عمري ما شفت قرنيط عايش في دار. شكون قرنيط هذا اللي يعيش معنا؟ هيا بزاف، هيا قريب العيد والجوارين كاع شراو الكباش، بقينا غير احنا. ما رانيش حابة نقعد شفايات قدام الناس. جمال قادر يمدلك كليه وما يمدلكش فاميل. قرنيط عطينا نشريو لنا الخبز الزربه. هاو وارواح واضرب سايبه هذه كلمة الضربة. اخي ذاك العام قلت لك ما تزيدش تعاودها. واش هي هذا اللي فوق راسك؟ ها منا درت لي قوطي، ها درت لي الحبوسه، ها درت لي القصريه، واليوم الطرشونه تاع مرتك. هيا نوض ارواح ابراهيم. السبتي. نعم. مازال يومين. هم غاليين يا دم، هم غاليين الكباش 5 ملايين ونص. تكذب، يدير 6 ملايين ونص. بال هذا 6 ملايين ونص تشد لي 4 شهور. انت تشد لك عام. انا بزاف تاع حشم. واش بزاف؟ ما عنديش. اش بك؟ اش بك؟ ما نسحقهمش تعاونوني، يا كل واحد يروح لشمبرته. انا عليا. بابا واش كاين؟ انا نجيب الذباح. تجيب الذباح؟ او من هو اللي يجيب الكبش؟ دادي. نعم. نجيب الكبش. بابا المزلوف والدوارة زوينة. وحنا واش نديرو؟ ناكلو الكبش. وجدتو كلش؟ الحلوة تحب التاويل. وجدتي كلش؟ كلش راهو واجد، كلش واجد. لالا سليمة كو غير ديرنا المقروط هذاك تاعكم تاع قسنطين. ديروا المخبز. صالحة اختي تحب المخبز. لالا سمعت بلي جمال حب يشري الكبش معنا، يشرك ب 200,000. ذاك المشرار يشري الكبش، هذاك المشرار ماشي واحد النهار بعثتو la colonie. عطيت له 5000 رجع ب 10000. يما واقيلا الزيت ما يكفيش. هاكي هاي كاينه الزبدة. لا ما تقلقيش، هيا نبداو يا ربي. هاي الله الله. ايه راكم مع الحلوة تاع العيد. نكل منكم بنوسخ يديا منوسخ الدنيا. شوفوا حنا دارنا يكومونديوها، وتعرفي ماشي حلوة الكاوكاو، ما ياكلوا غير اللوز. سهام هذوك داركم يحبوا يشرو، حنا لازم نديروا الفال تاع العيد. باين على 200,000 تاع الكبش. هيا بركاونا من الدواسي. حنا لما قدرنا على 200,000 كاين ناس عايشين بالكريدي. شوفي عندك الزهر رانا في عواشير. لا شوفيها. قلت لك خلاص. يما زوينة قولي لي شكون راح يشري الكبش؟ راجلي. سليمة حابة نسقسيك ولا نسقسي نصيره خير، وين يسكن الجمل؟ شوفي يا سهام، يا تجي تعاونيهم يا بطل الشمره تاعك. هذه سمحي لي يما الله غالب، حنا دارنا ويكومونديو الحلوة، انا ما نقدرش الله غالب يوجعوني يديا. على زين هذوك اليدين المسودين. المهم نصيره ديروا حلوة. يما زوينة كيفاش تلبسيه؟ ماشي شباب. ياه ماشي شباب تاع العجايز. انتي ما زلتي صغيرة وشابه كي الورد. الله الله ستوت. شكرا لك، حلوة كثير الباقة. ستي ولدي يا ربي وماني نسمع والو. ها ودي علاه تسمعي يا اخي، puisque رايح من بعد نحكي لك على الفيلم. يا ودي ذاك العام قلت لك ما تضفرينيش هكذا، تحسبي انت كي ما تسمعيش الناس كل ما يسمعوش. عمي سبتي. نعم. الله يسترك، حطني télécommande نتفرج واحد الفيلم. عيطت لي دلال درك قالت لي فيلم هايل. شوف سيدي نعطي لك ال télécommande، التلفزيون هذا تاعي، وانت يا حبيتي تتفرجي انت وراجلك وشري وطلعوا لل chambre تاعكم. يا عمي السبتي التلفزيون عندنا بصح H24 وكمال شادو. هاو طفى، هاو شكون طفى جدو هذا؟ هاو راح، هاو راح الفيلم. نعم. والو قلت لك كينو بربي. السبتي. هلا. لازم نخمو في الكبش، الناس كاع شراو كبش، بقينا غير حنا. شوفي. ايه عيطت لي ما قالت لي شرينا واحد الكبش قد لي ليفون. الكبش السبتي الكبش. نشريه ونتمتع به غير انا وياك، واحد ما يتفرج معنا. الكبش يا التلفزيون. انا نروح نشوف شكون. هلا صعب بس ما في داعي تقلقوا ابدا على حياتها. هاو جات تريسيتي يا زوينة. شفتي هذيك مرت ابنك كي تدخل يروح الضوء، هي تخرج وهو يولد. يا سبحان الله. ما تعرفهاش من هو؟ عندها العين. من هو؟ سليمة. هي عندها، ها هاك شفتي. يا سبحان الله يا لطيف. المهم حمام الدم هاد ما يصير. لالا زوينة تعيط لك الجاره. صح. اسمع رشوان، خليها تروح. شهرزاد كلامه مزبوط، غياث ما بصير تعرض حياة أخوك لخطر مؤكد، مفهوم يا ابني؟ شهرزاد إذا استعجلنا هلا ممكن. وراح تتفرجي معايا ولا وش؟ فورا راح ألبس الكاب. وأنا رح نرجع على البشر. طم في شيء سلعة كي دايرة. لازم. تفضل. نصيرة بدلي اختي شوية ال chambre تاعك، هيك شغل مغمومة، شغل فيها ال sombre هذاك ولا. علاه ما ديريش هذا صفر منا ومنا شوية خضوره، وهذا ال plafond ديريه في شغل في ال mauve clair هكا رايح الاصفر، وهذا ال rideau تبدليه تزيدي له هكا شغل عقاشات chambre تك démodée بزاف. من بعد نخمم سليمة، ما عنديش الوقت دوكا، من بعد نخمم. هذا couvre-lit ها نصيرة اختي، هذا normalement ديرو زوينة ماشي انتي. علاه زوينة couvre-lit تاعها شباب. Justement هي شيبة قعد لها درج وتموت، chambre تها اخرى على chambre تك. قفزي بركينا من هاد التبهليله، قفزي. سليمة دوكا ما عنديش الوقت باش نبدل، même مسكين ابراهيم نخليه حتى يطيحوا في يدو شوية دراهم بعد نقولوا بدل ليه. انا الحاجة اللي راهي مقلقتني سهام. وش بيها تاني سهام؟ سهام شتي قلقتنا هذاك الصباط يدير 1,500,000. 1,500,000 وانتي امنتيها؟ هذاك الصباط 50,000 ما يجيبهاش. يا انا عجبتني غير كي قالت لها الصباط عجبني، قالت لها عطيني نلبسو، معناتها بلي هذاك ال style تاع العجايز. خلاص خلينا منها، خلينا منها. وش هي اللي خليني منها؟ اختي نكرهها ما نحملهاش. عندك كي تبدا تهدر تريسيتي هك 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 يبدا يبوكلي في ال corps تاعي. سليمة وبالك مسكينه ما تكذبش، بالك عندها مرض. لا هي تاع مريضه، مريضه 100%، عندها انفصام شخصية. Schizophrène. والو على بالك، بصح لازم نقولوا لها مسكينه هي مرت لوسنا، لازم نروحوا ليها نقولها سيها راكي مريضه وندوها ونداووها. لا وهذيك تقدري تقولي لها روحي جربي والله غير تلم بيك الدنيا. نقول لك انا كل خليوها تزيد تهبل تروح فيها هكا، مقالين نضحك عليها ونستشفى كيما استشفات فيا هي. على مسكينه على هنا ولا غير تغيرني كي ياك يا راجلها. اي غيدوك، وهذاك راجلها ماشي يخدم عساس في الشركة، رجعته لنا big boss. شوفي ما تزيديش تهضري لي عليهم، ها خليني. خلاص كمال قلتي له على الكبش؟ مازال ما قلتلوش، من بعد نقول له يدبر راسو. يا صح. سليمة هذه ماشي لالا تعيط. سليمة هاد المراة خرفت عليا على بالك. سليمة غير تعيط لك يما روحي تجري والله. هاي المهم بدلي العفسة. ايه يا ودي قلنا هي دوكا. ياه كثرونا واحد الهضرة. كيفاه ما نشريش هذا؟ انا نشري هو على بالي والله ما هي هضره تاع تليفون، يعني في الحقيقة نتلاقاو العشية ونحكي ونقصروا ونفهموا بعضنا غاية خلاص. هاي والله هذه هي الهضرة. ايوا هيا بالسلامة بالسلامة يا بن عمي. حنا نقول له هكا ويقول لي هكا. مع من كنت تهضر في التليفون؟ مع واحد. من هو؟ بصحتي يعني من هي وليتي تسمعي يا ما تمنى نكرش لك في وذنك ما تسمعينيش. انا وجايب لي ربي وقيلا من بكري تسمعي ولعبتها باللي عندك غير وذنين تبريكولي بيهم باش ما نفيقولكش. هي انا منين ذاك نسمع ومنين ذاك ما نسمعش، بصح فهمني العشية ونتلاقاو في التليفون. من اللي خلق هذا التليفون هذا اكثر الخدع. يعني انا تشكي فيا على كبري. وصاحبك هذاك نسيته؟ ايه وجد مبارك، جد وخدع مرته في التليفون. ماشي كيف كيف، مبارك مازال على ديدانو وانا يا زوينة يعني الدروج كي نجي نطلعهم نغلط في الحساب، انت كي نجي نداخل ونشوفك قسيم ما نفرقك بينك بين الخزانة، اش ما قالي انا؟ ايه قال لك الراجل ما تهمنوش حتى تتفنو. السادة دير في معناه انت راكي تحوسي لي غير على هذه تاع الدفينه. انا راني نخمم على الكبش، الكبش كيف نشريه، الدعوة راهي غالية. جارتنا شراوه غالي بصح شراوه ب5 ملايين. اسمع قول لولادك هذوك يلموا ويشروه ما يديروناش تبهدايل في الحومه. كيك يا وعدي قالت لك قول لولاد انت نقول له شري لي باكيطه ولا شكاره علي بينوض يبكي لي كيلو ليا يشري كبشة. مساكين.